السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم رشيد من كوراسا بويم ان شاء الله غادي نبداو البارتي رقم جوج من الموديول دو لا فيسكاليتي ماروكان، وغادي نشوفوا فيها ونبداو بمشيئة الله لامبو سور سوسيتي. هاد الموديول الي توجور ديستيني الناس نتاع الدوزيام اني ديال لو اف بي بي تي والناس اللي عندهم في لونيفرسيتي الموديول اس 5. هاد لابارتي جينيرالمون غنهضروا على كل ما يخص الضريبة على الشركات. فاش نقولوا الضريبة على الشركات، يعني اول حاجة باش كتقديم تنهضروا بان لي سوسيتي هما جينيرالمون كيباي هاد تيب دامبو. عارفين لي دي فورم جوريديك اللي عندنا صاغ، عندنا اس ا، عندنا اس ان سي، عندنا بليزيور فورم جوريديك في لا ريغلومونطاسيون ماروكان. كاين اللي هما جينيرالمون يكونوا خاضعين للضريبة على الشركة. شنو غادي نشوفوا بلو اكزاكتومون كوم بلون بور بيان كومبروندر لامبو سور سوسيتي. غادي نشوفوا اول حاجه سي اون ابروش اللي تنبدا نعرف المنطق نتاع تيب لامبو. غنبدا باكزومبل انتروداكتيف ونفهم لا لوجيك ديال لامبو. صافي شنو هي لا فيناليتي ديال هاد لا بارتي، باش نعرف كومون جو في بروسيدي باش نحسب لامبو سور سوسيتي. كي غادي نبدا ان شاء الله غيكون توجور باغ اكزومبل، باغ واحد لو باساج من لا فيزيون كونطابل لا فيزيون فيسكال. لا بارتي 1 من الموديول غادي نديرو توجور لو شون ديسبوزيتيف ليغال. غادي نشوفو لو شون دابليكاسيون. شرحنا ça veut dire quoi le champ d'application في la partie 1 ديال traitement de la TVA. chapitre 2 نشوفوا la base comptable, ça veut dire le résultat fiscal. chapitre 3 نشوفوا liquidation de l'impôt. chapitre 4 نشوفوا déclaration. هذه c'est une démarche fiscale. تنبداو toujours le champ, la base, liquidation et recouvrement ou déclaration. la partie 2 نحاولوا نشوفوا دي كا براتيك بو يعني باش نتريتيو ونحسبوا شنو هي لامبو سور سوسيتي. يكونوا دي كا براتيك بيان سور اون كاسكاد كاتيجوري ا بي اي اس سي. شابيتر 1 بلو اكزاكتومون غادي نحاولوا بلوتو ليكزامبل انتروداكتيف غادي نحاولوا نشوفوا فيه يعني لو كونت برودوي شارج. علاش كونت برودوي شارج؟ باسكو فاش نقولوا لامبو سور سوسيتي تنهضروا على ريزولتا، و طونكو ريزولتا فين تنشوفوها دابخي لي كونيسونس ديالنا عندنا في كل ما هو في لو سي بي سي. وفاش نضبطوا هذا الريزولتا غنحاولوا نشوفوا لا ليزون ديالها مع الريزولتا فيسكال. بيان سور باغ ان اكزومبل نعطيكم ان سي بي سي كونت برودوي شارج، غنخرجوا منه لي ريزولتا. اوكي، وكيفاش غادي نديرو ان باساج من الريزولتا فيسكال من الريزولتا كونطابل للريزولتا فيسكال ونفهموا لوجيك فيسكال وعلاش حنا تنقراو لامبو سور سوسيتي. من بعد فاش نساليو لا سيونس نتاع ليكزامبل انتروداكتيف نمشيو ديريكتومون لو شون دابليكاسيون. انا تنعاود نقولها لي بيرسون اللي تيميتريزيو لو شون دابليكاسيون جو سوي سيغ سيغتان تيجيبو دي بون نوت سواء في l'université سواء في لو اف بي بي تي. دونك غادي نشوفوا لو شون، غنشوفوا لو برينسيپ دو تيريتورياليتي. دونك كيما شرحت لكم اون اتاش هاد لو برينسيپ دو تيريتورياليتي باغ لو ليو. الفرق اللي كاين كنا قلنا التيفيا سو سون دي كونسوماتور فينال كي بي لا تيفيا. حنا في هاد الموديل نشوفوا كومون لي سوسيتي تيوليو اسوجيتي لامبو سور سوسيتي. لا بارتي الثانيه غادي نحاولوا نشوفوا شكون هما هاد لي سوسيتي جينيرالمون اللي هما امبوزابل باغ لا لوا، يعني لوبليغاسيون ديال لو كود جينيرال. ومن بعد غادي نشوفوا لي بيرسون اللي هما اكسكلو دو لامبو سور سوسيتي ميم سي انهم عندهم لا فورم جوريديك مورال. ça veut dire سوسيتي même si عندهم تيكونوا جينيرالمون اكسكلي من لامبو سور سوسيتي تيكونوا خاضعين لامبو سور ريفوني. ومن بعد غنشوفوا هاد الناس اللي هما جينيرالمون اكسكلي عندهم لو دروا باش يديروا لوبسيون ميم سي يكون خاضع ليا يقول لك لا انا بغيت نكون خاضع لامبو سور سوسيتي. دونك في لو كا فاش نتريتيو لي بيرسون امبوزابل، كاين لي بيرسون امبوزابل باغ لا لوا، كاين لي بيرسون امبوزابل باغ او اوبسيون.
فاش نضبطوا le principe de territorialité ou les personnes اللي هما imposables par la loi et par option et les personnes qui sont exclues غنمشيو نطريطيو comme toujours الإعفاءات الضريبية على الشركات. هما دو تيب كاين عندهم اللي عنده ان كاركتير بيرمانون واللي عنده ان كاركتير temporaire. Donc عندنا إعفاء exonération et imposition auto réduite. يعني أول حاجة عندنا un terme exonération. Donc une partie ما عرفناش 2 ans 3 ans عندهم exonération وعندهم après واحد l'imposition qui دايره un taux réduit. هاد لو taux réduit يكون permanent دائم بصفة نهائية. Exemple parmi les exemples pour bien avancer تنقولوا les sociétés d'exportation عندهم une exonération de 5 ans. Donc c'est une exonération de 5 ans. Je parle de l'impôt sur société. وعندهم imposition auto réduit qui est permanent. من بعد عندنا نشوفوا l'exonération bien sûr نفس la partie exonération ونشوفوا واحد l'imposition qui دايره temporaire ماشي permanente. Donc هاد l'imposition اللي هي temporaire ça peut être 8 ans ça peut être 10 ans avec un taux qui داير toujours réduit ومن بعد يولي droit commun. Donc je répète le champ d'application la maîtrise il faut maîtriser le principe de territorialité ومن بعد نشوفوا les personnes اللي هما imposables exclues ou imposables par option ومن بعد نشوفوا les exonérations عندهم deux types exonération qui دايره permanente avec un taux réduit ou كاين exonération temporaire avec un taux réduit temporaire. Donc هذا هو dispositif اللي في لو كان تاع لو شون دابليكاسيون غنحاولوا نخدموه معكم ارتيكل باغ ارتيكل باش نحاولوا نوصلوا المعلومه صحيحه. لا بارتي الثانيه و شابيتر 2 غادي نهضروا على بحال اللي شفنا التيفيا نهضروا على لا باز كونطابل ريزولتا فيسكال ولا سيات فيسكال. دونك اول حاجه اللي غادي نحاولوا نشرحوه هو داك لو باساج من الريزولتا comptable sous forme d'une formule, le résultat fiscal. On a ça veut dire quoi le résultat fiscal, à quoi sert le résultat fiscal. Donc, le résultat fiscal, il y a en principe, il y a la base comptable qui fait comptablement, on a les produits كاملين وتنقسم les charges en fonction de le cycle d'exploitation financier non courant. احنا فاش نكونوا تنديروا لو تريتمون فيسكال لوبجيكتيف ديالنا هي لا كوريكسيون ديال هذا الريزولتا كونطابل. وفاش نديروا الريزولتا كونطابل دونك هنا تتولي لوبليغاسيون باش نفهم ونعرف قانونيا شكون هما لي برودوي اللي هما امبوزابل وشكون هما لي برودوي اللي هما نو امبوزابل. علاش فاش نكون خدام الريزولتا كونطابل اوتوماتيك خدام الريزولتا كونطابل وباغي ندير الريزولتا فيسكال اوتوماتيكمون تناخذ كو لي برودوي امبوزابل. لي برودوي نو امبوزابل ما يمكنش ندخلهم ونامبوزيهم باسكو باغ لا لوا سون ne sont pas imposables. كذلك même explication بالنسبه لي شارج في لا كونطابيلتي تناخذوا لي شارج كاملين او كور ديال لو سيكل ديال لاني سيفيل مي فاش نكونوا تنخدموا غادي نعطيو الدوله لامبو ديالها دونك الريزولتا فيسكال خصنا نكونوا حنا تنضبطوا les charges déductibles et les charges non déductibles. On va reporter les déficits en fonction de la réglementation, les exercices اللي كنا خسرنا فيهم باسكو الدوله تتقول وي خسرتي مي العام الاول فاش تجيب ربح ماشي ضروري تخلصني عندك لو دروا دو ريبورتي لي ديفيسيت. دونك هاد الريزولتا فيسكال باش نطريطيوها دونك هنا خصني نشرح لكم ونعطيكم لي برودوي اللي هما كاملين اللي هما امبوزابل وخصنا نعرفوا لي برودوي اللي هما généralement non imposable ou le même traitement اللي خدمنا بلي برودوي نخدموا بالنسبه لي شارج en fonction toujours le code général des impôts. chapitre 3 غادي نهضروا على comment on va liquider هذا l'impôt sur société. la liquidation généralement خصنا نعرفوا la période فوقاش نحطوا l'impôt sur société واش كاين période وحده ولا كاين des autres modes pour déposer l'impôt sur société. Le lieu نشوفوا le lieu d'imposition واش غادي imposer في مدينه هنا ولا imposer comment je vais procéder. les taux applicables بالنسبه لشاك activité. كنا تنخدموا شحال هادي
ب 30% بالنسبه ل 3 كوما. دابا 3 كوما ولا لوطو نورمال ما بقاش ولا ان باغيم اللي هو جينيرالمون بروغريسيف وغادي نشوفوه وتغير في 2018 وعاود تغير في 2019. دونك حنا غنحاولوا نشوفوا لو طو دامبوزيسيون اللي هي ديال هاد ليكزارسيس كونطابل اللي تنقريوه، ومن بعد غنحسبوا لامبو دو. فاش نقولوا لامبو دو شحال اللياس اللي خصنا نعطيو ليطا كونطابلومون. كي كنا تنخدموا تلقاو ريزولتا افون لامبو في سي بي سي وتنديرو لامبو كنا تناخدو في الكونطابلومون تنضربو باغ اكزومبل في 30% وتلقاو تنقولوا عندنا الريزولتا نت. هادشي اللي كنا تنقراو في لا كونطابيليتي. دابا نو لا فيسكاليتي فين كاينه هنايا في هاد لو باساج من الريزولتا افون لامبو ها الريزولتا نت. دونك انا شنو لوبجيكتيف ديالي جينيرالمون هي لا كوريكسيون ديال الريزولتا افون لامبو اون فونكسيون ديال لي برودوي امبوزابل برودوي نو امبوزابل ريزولتا امبوزابل ريزولتا نو امبوزابل. من بعد تنديتيرميني لا باز اللي هي كوريجي نقدر نقول لها ريزولتا افون لامبو كوريجي ولا نسميوها ريزولتا فيسكال. ومن بعد تنشوفوا لو طو اللي هو ادابتابل لهذيك الريزولتا ومن بعد تنديروا ليكيداسيون دو لامبو. شابيتر 4 غادي نهضروا على الديكلاراسيون فيسكال. جينيرالمون كاينه الديكلاراسيون دو ريزولتا فيسكال يعني كومون اون بروسيد مع ليطا وتنحطوا لا ديكلاراسيون ديالنا بيان سور غنحاولوا نشرحوها بار سيستيم. وكاينه اون اوتر ديكلاراسيون تاع لو شيفر دافير الديتاي تاع داك لو شيفر دافير شكون هما لي كليون اللي هما اللي خلصوا واللي ما خلصوش. دونك سي ديكلاراسيون دو شيفر دافير. دونك هذا هو لا بارتي ليغال اللي خصنا حنايا تكون عندنا كوم باز دو دوني ولا دي كاليفيكاسيون دي زاكي اللي يخليونا نخدموا دي زابليكاسيون كيل كو سوا لا ناتور ديالهم سواء من الكاتيجوري ا سواء من الكاتيجوري بي سواء من الكاتيجوري سي. وغادي نحاولوا نعطيوهم في لا بارتي 2 نقدروا نخدموا شي 8 لي زيكزارسيس كلاسي اون فونكسيون تاع من الفاسيليتي حتى لا كومبلكسيتي. هذا هو جينيرالمون لو بلان اللي نخدموه جميع اللي تنطلب منكم اللي تنطلب منكم زعما وتنأكد عليه الا تبعنا بارتي باغ بارتي وركزنا مزيان سوي سور سيغتان ان شاء الله غادي يكونوا دي ريزولطا اللي هما ايجابيين لكم. ونتمنى تكونوا استفدتوا معايا وكنت خفيف عندكم. السلام عليكم.